ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي متابعي قناة صحة طفلك مع الدكتور أحمد مهنا. إن شاء الله النهاردة هنكمل في سلسلة الأمراض المتعلقة بجهاز التنفسي للأطفال، واللي تقدروا تتابعوها لو حابين هتظهر لكم في الرابط في أعلى الصفحة. إن شاء الله هتكلم النهاردة عن الالتهاب الحنجري في الأطفال. الالتهاب الحنجري في الأطفال ممكن يكون شيء بسيط وممكن يكون شيء مميت. نعرف ايه هو الالتهاب الحنجري وايه اسبابه وازاي اتجنب انه يكون لا قدر الله مميت او خطر على حياة ابني، وتتعامل معاه ازاي وخليه بسيط على ابني ويمر بسهولة. مبدئيا الالتهاب الحنجري عادة بيبدأ في صورة رشح بسيط او شوية احتقان بالانف خفيف مع حرارة بسيطة، ثم بعد كده بيزيد الالتهاب وممكن يمتد الى منطقة الحنجرة، يعمل لنا التهاب في منطقة الحنجرة والأحبال الصوتية. تبدأ الصوت يحصل له بحة بسيطة مع كحة مميزة جدا زي اللي هنسمعها دي. بعد ما سمعنا صوت الكحة شوية المميزة دي، هيبدأ بعد كده لو استمر المرض هتزيد الأعراض، وهيبدأ الكحة دي كمان يبقى معاها صوت مميز جدا بياخده الطفل وهو بياخد نفسه، هنسمعه دلوقتي. وهو الصوت ده كمان مش بس بيبقى معانا هو والكحة، كمان في المرحلة دي هيكون زاد معانا صعوبة التنفس اللي هي بتبقى في صورة علامات مميزة قلناهم قبل كده. فتحة الأنف توسع، هنا أعلى عظمة القص هنلاقيها بتدخل، يحاول يشد هواء عشان خاطر يدخل هواء للرئة بمكان مقفول هنا. كمان عضلات صدره اللي بتساعد في التنفس هتشد هواء، بتساعد انها تسحب هواء داخل الرئة، فنفس الكلام هنلاحظ ان هي بتدخل. بعد كده ممكن نوصل لمرحلة اسوأ انه كمان لون شفايفه يزرق، معنى كده ان الاكسجين كمان مش واصل بنسبة كافية للحياة الى الخلايا، فبدأ يظهر الزرقة اللي في الشفايف. وفي المرحلة دي مكان قبلها كمان مكاننا جري على المستشفى في اقرب فرصة ممكنة. دي الاعراض او التسلسل بتاع الاعراض اللي ممكن يحصل. الحمد لله اغلب الاطفال بيكون في الفئة الاولى، بس بنسمع الصوت اللي بيبقى مع الكحة أو حشرجة الصوت، ويدخن شوية الصوت مع صوت مميز مع الكلام. وفي أطفال بدون كلام وهو بياخد نفسه، حتى النفس العادي وهو ثابت بيكون طالع الصوت. أطفال تانية بس أطلب منه إنه يكح يظهر الصوت. طفل ثالث لما بيتكلم بيظهر الصوت. فهي درجات متفاوتة، والحمد لله أغلبها تميل الجانب الضعيف او اللي هو قليل في اعراضه، لكن لازم ناخد حذرنا عشان ما يزيدش الدور ندخل في الاسباب الاشد. السبب ايه؟ غالبا مشكله او عدوى فيروسيه بتبقى زي دور برد زي ما قلنا في الاول. مفيش اي مشكله للسبب، لان السبب ما بنعالجهوش في الحاله دي، لان هي فيروسات سيلف ليميتد زي ما بنقول في الموضوع ده، يعني معناها ان هي تشفى ان شاء الله بدون اي تدخل لعلاج الفيروس نفسه. لكن لازم ندي علاج تحفظي وعلاج نأمن به مجرى الهواء عند الطفل. فبيتوجه الطفل للمستشفى، غالبا بيكون بالليل، يعني الساعة 2 أو 3 بالليل بيجوا الأهل بالطفل بيعاني من الأعراض اللي قلناها، الكحة والصوت المميز، الباركنج كافس الكحة النباحية دي، والاسترايدر الصوت مع الشهيق المميز. والأعراض التانية غالبا اللي هي صعوبة النفس حسب شدة كل واحد. بيجوا الأهل بالطفل مخضوضين عليه، بياخدوا مفجوعين طبعا لان الصوت بيبقى مفزع جدا ليهم. بياخد جلساته، غالبا بندي جلسه ادرينالين، ورجاء دي بتتاخد بس في المستشفى، ما ناخدهاش بره في البيت. وكمان ما ناخدش جلسات فنتولين، لان جلسات الفنتولين هتزود احتياجه للاكسجين وهو اصلا مش عارف يكفي احتياجاته الاساسيه، فهتزود المشكله. فرجاء لا داعي نهائيا لجلسات الفنتولين، ممكن هنا تضر ما تفيدش، اللي هو عندنا في مصر اسمه الفاركولين. طيب احنا خلاص رحنا المستشفى وخدنا العلاج وامورنا تمام. ممكن واحنا جايين في الطريق نفتح بشباك العربيه شويه يدخل لنا بخار يلطف الهواء اللي داخل لمجرى الهواء، فبيقلل الالتهاب قليلا. كمان ممكن في البيت نعمل حمام بخار، تدخل في الحمام ونفتح الميه السخنه ونسيب الحمام يتملى بخار شويه، واقعد بالطفل في الحمام البخار 10 دقائق 5 دقائق زي ما اقدر. البخار الدافي برضه بيؤدي الى تقليل الالتهاب
في منطقة الحنجرة والأحبال الصوتية، فبيؤدي إن الدور بيزول بسريعا. هو الدور الحمد لله يوم أو يومين بيكون أموره تمام. أحيانا قد نلجأ إن احنا ندي جرعة أو 2 كورتيزون سواء في المستشفى أو في البيت بعد ما بيروح، بس فترة قصيرة جدا لا داعي للقلق منها إن شاء الله. ده كان أشهر سبب للكحة النباحية اللي هو التهاب الحنجرة. في بس سبب تاني لازم نعرفه مشهور جدا بيجي لنا برضه بالخناق، لازم يكون في ذهننا جدا. لو نفس الأعراض اللي قلتها، الصوت المميز اللي موجود في النفس اللي احنا وريناه لكم من فترة وهنشوفه تاني دلوقتي، لو نفس الصوت ده مع طفل سخن وحالته صعبة جدا وطارد وهمدان ونشاطه قليل وباين عليه الإرهاق وكمان بيميل لقدام عشان يعرف ياخد نفسه قاعد على ايديه الاثنين وبيريل كتير، ده التهاب في لسان المزمار. والالتهاب في لسان المزمار طوارئ في الحال والتو، لازم التوجه لأقرب مكان مستشفى دكتور، والأفضل مستشفى، لأن قد يحتاج لتدخل في أوضة العمليات زي تركيب أنبوبة قصبة هوائية أو شق حنجري، فلازم نسعف الطفل ده طوارئ. رجاء نسمع الصوت ده مع حرارة مرتفعة، مع سيلان للعاب كتير، مع الوضع للأمام بإيدين الاثنين، معناه إن عندنا مشكلة. العلامات الخطر اللي تخليني أقلق وأنا في البيت هي العلامات اللي قلتها في الأول: صعوبة النفس وكل العلامات المصاحبة ليها اللي قلنا من الأول. هنا في أعلى عظمة القص ألاقيها بتدخل لجوه، نفسه سريع مش قادر ياخد نفسه، عضلات بطنه بتدخل لجوه بتشد عشان يسحب هواء، زرقة في اللون أو حوالين الشفايف. علامات صعوبة النفس لابد منها إن أنا أتوجه للمستشفى. لو أنت مش عارفة العلامات دي، ببساطة لو طفلك الصوت ده بيطلع معاه مع أي كلمة وأي نفس، أنت سامعة صوت قريب من كده، فلازم فورا تتوجهي للمستشفى. أتمنى الرسالة البسيطة تكون وصلت. شكرا جزيلا وإلى اللقاء مع محتوى جديد في سلسلة أمراض الجهاز التنفسي عند الأطفال. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.